السلام عليكم، شوبير ديزاد كالعادة معكم. مرحبا بالناس اللي يشاهدوا فينا داخل الوطن خارج الوطن. قبل ما نبداو في نقول غادي نعطوكم خبر رسمي، خبر رسمي. قبل ما نعطيكم الخبر نتمنى الناس تاع اليوتيوب والناس تاع الفيسبوك يعاونونا في تاع خليها تصدي اتحادية زطشي، والشعب راه داير اللي عليه. خلي نعاونونا نتوما تاع اليوتيوب تاع الاخر، خاطر علاه كاع راكم ساكتين عليها. الا تهضروا هضره وما نعاونوش بعضنا بعض، لازم كل واحد يهضر على اثيوبيا، وواحد يهضر على النيجر، وواحد يهضر على البحر الابيض المتوسط، وواحد يهضر. خاطر هذه حاجة تخصنا كاع، لازم كاع نهضروا عليها، كل واحد يتكلم عليها. لازم نوعوا. انت عندك les fans تاعك راهم يتفرجوا فيك، انا les fans تاعك تولي ما يتفرجوش فيا، كاين اللي ما يتفرجش فيا يتفرج فيك انت. هي رايحه حتى نوصلوها كيما ان شاء الله بربي. عمي عبد الله، همشي، عماد، الحبيب، ادم، قينا خونا لنا تاع عماد، كاع لازم كاع نتعاونوا. انا نقول لكم سمعوا الناس تاع الفيسبوك فانيك اللي عندهم les pages تاع الفيسبوك، خلي طلق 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 طلق، لازم توصل هذه، لازم توصل هذه هي. ودروك باش لازم نوصلوها، لا نقول لكم لازم نوصلوها. خبر اللي غادي نعطيه لكم ما كاش كاع مازال ما دار شي. نتحدى اي واحد جيبها من زطشي وجيبها من عند الوزير وهود الى ماجر. خرج ماجر، مازال لحد الان ما خرج ماجر اللي راهم خايفين منه، الاتحادية كاملة خايفة منه. علاه راهي خايفة منه الاتحادية كاملة؟ علاه الوزير صرح شا قال لهم؟ قال لهم انا ما قلتش باللي الشعب هو اللي بيخرج ماجر. الناس كاع دارت علاه ماجر قال لهم ما نخرجش، انا اللي درتكم، انا اللي وخرت راوراوا، انا اللي وخرت فلان، انا اللي وخرت فلان، ماشي هو وخر راوراوا، ماشي هو اللي وخر الحاج، ماشي ماجر وخر راوراوا، باش ما نطيحوش من القيمة تاع الحاج محمد راوراوا. القيمة تاع الحاج محمد راوراوا وحدها. كاين واحد الامور ماجر هو عارفهم، هو اللي دار زطشي، هو اللي دار فلان، هو اللي دار فلان، هو اللي دار كاع، دار هاد الناس. وهذه هذا بالشيخ وهذا كويسي وهذا كي راهم يهضروا راهم جايين مع ماجر، راه على بالهم شكون اللي يحكم، على بالهم بلي ماجر هو الرسمي. اما لا نقول لكم نتحدى اي واحد من مين تا ماجر قال لك قلعنا راه في سيمانه، جمعوا من 8 تاع الصباح حتى 10 تاع الليل ما كان والو. اما لا بنقول لكم كلمة، ماجر مازال في الاتحادية ومازال ما خرج، مازال في العارضة الفنية. واللي يقول لك بلي انا وخرت ماجر، الراجل يخرج يقول لهم انا وخرت ماجر، الراجل يخرج يقول انا وخرت ماجر. هذه اللي نقول لكم، الراجل اللي تاكل على روحه في الاتحادية، جيبها من زطشي وهود ولا من الوزير وهود، يقول لك انا خرجت ماجر. واحد يجي يخرجوا علينا كيما يقول لك هي ماجر راه برا، خاصنيش انا يجي تاع زطشي يقلبها. نعرف التربية تاعو وتربى قدامي، ويتربى قدامك تبرك ما تكذب علينا، ويتربى قدامك. قول باللي حط الاستقالة تاعو وخرج ولا خرج له باش يجيبو اوتيل، برك ما تكذبوا علينا. رونار نقول لكم كلمة، رونار راح لمصر. نقول لكم كلمة، حليلو راح غادي يروح لكوريا. زيدوا زيدوا غادي يعاود يولي. كوركيف راه في الخليج. عندكم كوربيس راه هو يساوم فيكم، هو يعيط لكم، هو يعيط لكم. عندكم رواتو ساومتو بروش، شا قال لكم؟ 80,000 اورو لا نخليكم، لا نبيع الشخصية تاعي. قال لكم الا نبيع الشخصية تاعي 80,000 اورو، نتوما كنتو تنيغوسيو على 60,000، قال لكم باش نبيع الشخصية تاعي 80,000 اورو. راكم تنيغوسيو باش يبيع لكم الشخصية ب65 60، بصح هو قال لكم 80,000 خدموا كيما تبغوا. انا قال لكم خدموا كيما تبغوا. على هذيك حنايا هاد الناس نقول لكم ونعاودها لكم باللي ماجر قال لكم ما نخرجش، قال زطشي انا ما نخرجش، قال لك انا اللي درتك. انا نقول لك شتا قال لك. نتوما بغيتو ديروا سعدان، كي شفتوا الهضرة خرجنا الهضرة باللي سعدان بغيت ديروا سعدان وبوعلام شرف، حبستو جاتكم طايحة. واحد من اليوتيوب يسكن في عيتادلس قال لكم سعدان، جاتكم طايحة حبستوها. même سعدان قال لكم لا، كشفت حبسوا، خلوني ندي 150,000 وراكده، خاصني ضغوطات. دروك هذا هو الخبر، والراجل فيكم يخرج للعلن ويقول لكم ويقول باللي. ماجر راه برا، راجل فيكم كيما دار الحاج محمد روراوة 2002، استقاله، قال لهم حبسته، ça y est، ما يزيدش. يخرج راجل فيكم ويقول انا حبس ماجر. هذه هي. تحيا الجزائر والمجد والخلود لشهدائنا الابرار. وماذا بكم، انا نناشدوا فيكم، سبحان الله، رانا نناشدوا فيكم. سي محمد، خلوها تصدي اتحادية زطشي، خاطر علاه رايحه؟ انا كي قلت لكم 70% ماجر ما غاديش يوخر، كاين اللي يضحك عليا. قلت لكم 70% ماجر ما رايحش يوخر، ومازال لحد الان ما وخرش، مازال لحد الان ما وخرش. راهم ينيڨوسيو معاه، اوه قالوا له شهريه، نعطوك 9 مليار ونعطوك vacances، كلش خالص من الاتحاديه، vacances يقول صغير، نشروك بيسيكليت، نشروك طبطابه، نشروك طوطو، ندوك طيايه، ندوك manège. ها قلت ندوك ال manège، ندوك مالكم. ها وخر، ça y est، ها وخر. انت شكون انت؟ وخر. ها ما كاين، خاطر علاه هو داركم، هو يعرف الامور ويعرف الخبايا تاعكم، شا كنتو تخدموا ضد الجزائر، ضد الشعب الجزائري. وما نزيدكمش وما ندخلوش في هذه الامور. صحيتو، تحية الجزائر.